بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ويجيء المصدر على وزن اسم الفاعل واسم والمفعول إلا أنه مجيئه على وزن اسم الفاعل أقل من مجيئه على وزن اسم الفاعل. على وزن اسم الفاعل أقل من مجيئه على وزن المفعول. يتني بذل ملل بس ما المفعول ممتاته بس ما المفعول ممتاته. مرحبا. نحو قمت قائما أي قياما. مصدر بس ما الفاعل بس ما الفاعل متى. قمت قائما سن بمانيا متى. اسم الفاعل. بس ما الفاعل. وقوله ولا خارجا منفي زور كلام. منفي زور كلام أي خروجا. ولا خارجا منفي زور كلام. أهون بخارج بتالي كخروج تفلقوا. بخارج بتالي خروج تفلقوا. أنت إيش بيقول ومزقناهم كل ممزق بيبال. كل ممزق بس مرة فلي متشابه. أهون هي مسترنا. تمزيق ولا تمزيقنا مزق أدلة. نعم. وقوله كفى بالناء من أسماء كافي. كفى بالناء من أسماء كافي أي كفاية. كافي نقول إنه هون يتفلق بثل الكفاية. كافي اسم الفاعل عندنا كافي. هاي. ومنه أفضل فاضلة أي إفضالا أفضل إفضالا. نعم. وعفاه الله عافية معافاة. عافية أن عقبة مسترنا شو. وعقيب فلان مكان أبيه عاقبة أي عقبا مالا. وقوله تعالى فهل ترى لهم من بقاء مالا. بالتالي بسم الفاعل بسم المفعول مصدر مثال إلا أنه اسم الفاعل لا أقل منه. ليس لوقعتها كاذبة. أهم كاذبة يالو كذب نو. ليس لوقعتها كذب. برجع بزاولة توجه هرجو اسم الفاعل هرجو. نفس كاذبة بلو. اسم الفاعل باللبتنو مالنا. بمصدر مرة نشيل عندهم. ليس لوقعتها كذب أو شكيل. نفس كاذبة نو. كتايبها لكن. كما ما تكتايبها لم يستباب نفس اللي عيتنا وجزء متمنى. أي الكذب والدالة على الدلال بمعنى الغنج. أيوة. دلالك تنو غنج ميبالو. هي دلعكم ميبالو دلال المرأة لزوجها ميبالو. دلال أنت تلوم مدلل عربي نقال بيهم. زوجين مدلل مثلا أو ولد لين نرجو. ግን በአብዛኛው ማዕናው ይሄንን ነው። ሰውየውን በሐረካት የቀውል የሚሆን የፊዕል ጀር ማድረግ ማባባል ነው። ለምን امرأة ዳላ ይባላል። امرأة ዳላ ማለት ነው بمعنى الدلال ነው። تدلل زوجها የሚባለው ይሄ ምንድን ማለት ነው? ጎንጀ የሚሉት لا በተንኮል ወርኩ አይሉ ሰውየውን ጀር ማድረጊያ ነው። ወሰለ ጆሃ እንደውም አልመራስ ሰላህ ከመተመሰገነበት እኮ ይሄን ነው። በአሁን ሰዓት ይሄ መዛሂር ለእንትን አለ አይደል? ይሄ አደም الاهتمام የህቲማም ማዕና ነው ይሄ። والثاني نحو قوله تعالى بأيكم المفتون. እንደምትሉ بأيكم المفتون باء زائده ከሆነ ነው ብለው ይሄን ከኋላ ያለው አሁን ዋናው ነገር ምንድነው? ዳል ባለ የተፈለገው ምንድነው? ደላል ነው። በስም الفاعل ቦታ ላይ የተፈለገው ምንድነው? መስደር ነው። እቺን ነው እንደምን የተፈለገው? دال بالاسم الفاعل نبر. ايوه دال ቢባል
أي دلالة له ولا لا أو تفسر له غنجت المرأة ولا غنجت المرأة غنجا تدللت على زوجها بملها كأنها تخالفه وليس بها خلاف إيه كو الجباي بنتنالو أيوه إيه ملحانه أيوه يعني تدلل على زوجها بملها كأنها وليس بها خلاف ይህ በጣም እንትን ነው እንጂ በምድር ወስነ በዚህ ማና ነው አሁን ዛት እንዳለ ተብሎ ቢባል ምን ማለት ነው ገነጃ አለ አይ ተፈልገው ምንድነው ደላሉ ነው مرحبا والثاني نحو قوله تعالى بأيكم المفتون قول مضاف إليه عنده ونحو قوله تعالى بأيكم المفتون أي الفتنة إذا كان الباء غير زائدين እንጂ باء ما زائده ከሆነ እንትን ነው የሚሆነው ሙተነ خبر ነው أيكم المفتون باء زائده ከሆነ ሙተነ خبر ነው የዚህን ሰዓት በአላ ባቢህ ነው ማለት ነው እስሙ መፈል ነው أيكم بلو مبتدئ هنا أيوه زائده كلا دل أيوه أصل ነው ካልነ بأيكم الفتنة لاحقة نكون وأما إذا كان زائدا فهو بمعنى المفعول ونحو قولهم دعه إلى ميسوره أو إلى معسوره أي إلى يسره وإلى عسره مالا عندهم عنده يبالا دعه إلى ميسوره مات إلى يسره مالا ميسور عندما تأتي مفعول له جاي يتفلقبت من دينه مصدر له إيش استعمالات هاي والمرفوع والموضوع والمأكول إيه كله بمعنى والمجلود بمعنى الرفع والوضع والجلادة ومنه المكروه هون مجلود بمعنى جلادان رجل مجلود بتلو له جلادة تنكرين ومنه المكروه مستوك مخلوف كراهة الصدق خلف دلاله خلفنا خلف بهلت منبه هلت معنى له خلف የاتفاق ተቃራኒ ነው خلاف ደግሞ ምትክ ነው مخلوف أيا كان معناه هنا بمعنى مصدر هنا لا مصدر يكون عنده أي وعلم وعلم لا يأتي بلا تاشي وشرح ما اسم المفعول لا يمتمنه وقال سبويه هو صفة وقال إن المصدر لا يأتي على وزن مفعول البتة انتهى نقرأ لكم شخيو ومنهم من ظن وبعد الظن اسم النبي يا سلام ومنهم من ظن وبعد الظن اسم أن معنى قوله جل المصدر على وزن اسم الفاعل واسم المفعول أن الفاعل والمفعول يذكران ويراد بهما المصدر كما يذكر يراد به الفاعل والمفعول كما في رجل العدل أي عدل وهذا خلق الله مخلوقه وأنت خبير بأن هذا المعنى لا يفهم من عبارة الكتاب وأنه لا يناسب المقام مع أن المثال المذكور خلاف ما ثبت في اللغة على ظنهم ويثبت الله الذين آمنوا بقول الثابتات عنده يسمى المتكلم نوم ابن كمال بشانو نعم يا سلام بس هو يمطع የሚሉት ማለት የሚቀርነው بعد الظن اسم ነው እያለ ነው እኛ እንግዲህ ይሄን ኪታብ ታዲያ ከዚህ ውጪ በምን እንረዳው እያለ ያለው ይሄን ነው በስመ ፋኢልን በስመ መፍዑል ሞዝን ይመጣል ብለው ተናገሩ እንደውም ሰው ሙጥለቅ አድርገው እየገደበ ያለው መፍዑል ላይ በስቶ ፋኢል ላይ ያንሳል የሚለው ደይከንቁዝ ነው አይደል እንዴ እስመ ፋኢል መምጣቱ ከወዝን እስመ መፍዑል ያነሰ ነው ያለን እኮ ደይከንቁዝ ነው እንጂ ባለመራሁ መቼ ይሄናሉን አላሉም እኮ እያለ ነው እንግዲህ ሲቦይ ማሙን መታብ አይደለም ሌሎች ከነቀፉት ምን እናደርጋለን ሲቦይ ነብይ ነው እኮ ነው ይቆሉ እንትና ኢብኑ ሰምተው የለም አቡ ሐያን ጋር ሲከራከሩ ይሄ እኮ ሲቦይ እንትን ነው ሲለው 8 ስህተት ያላችሁ ይሄውሎ አንተም
ولا نزوراو كما تاقو بلو ወደ ስድብ ዞራሉ በመስጋናው ቦታ መርሐባ እና ይሄንን እንትን ብለዋል። አንኛው ሲቦ ይሄ ከሚነቀፉበት እኮ እንትኑ ስንማር ቢናኡን መሷዲር ሱላሲ ሰማዒ ነው የሚሉት አይደል እንዴ? ነው ታውቁ ይሄሳቸው መዝሀብ ነው። ሰማዒ ቂያስ ይያራል ጀማህሮች ነው ፋቸው ኢብኑ ማሊክም ቂያስ ነው የሚሉት። وقال سيبوي هو صفة الله هو ያለው هو صفة ያለው معقول ያለው እኮ ነው معقول ያለው صفة ነው እንጂ መስደር አይደለም حتى مصدر على وزن مفعول የለም مصدر على وزن مفعول የለም ከላይኩም ምሳሌ አምጥተው هذا خلق الله منه እንግዲህ مخلوقة هذا عند غير سبويه ነው እኮ መስደር على معنى مفعول እንግዲህ ይጠላቁል መስደር በእስሙ መፍዑል የለም ማለት ነው በሰው ዘንድ አሁን ይሄ እጅግ የተለመደው ኢባራ ነው ምን ይጠላቂል መስደሪ ወኢራደት እስሙ መፍዑል ይባላል ይሄ ኩቱብ ኢልም የምታገኙት በየቦታው በተለይ ሉጋ ጠጋሉ ሰዎች ይሄን ይጠቀማሉ ምን ይጠላቂል መስደር ወኢራደት እስሙ መፍዑል ይሄንም ስንፈስር ምን ነው ይሄን ወሸኾች የሚሉን هذا خلق الله اي مخلوقه ምንድን ምን ይጠላቂል መስደር ولا اسم مفعول مجاز مرسل الله المستعان البتة ولا بجرش ማለት ነው قطعا እንደም ታከብሉ ሲሸኸ ይደገፉ وبعد الزن اسمنا وألم أن استعمال وزن اسم الفاعل والمفعول في معنى المصدر أن استعمال وزن اسم المفعول والمفعول فاعل والمفعول في معنى المصدر بالاشتراك فهما فيه حقيقة عندهم كما يفسح عنه قوله ويجع على وزني عندهم ይሄ ሰው የተቃወመ ያለው በቀጥታ የከን ቁዝን ይመስላል ሙተአኺር እንደሆነ ከሱ ለምን እንትን እኮ ያለ ነው حتى ማዕነው የጋራ ነው እኮ የመሰለው ማዕና የሽትራክ ነው አሁን እስከኛ የተረዳነው እንደውም ካንተኑ አንዱን ቦታ ይይዛል ይተካከል ነበር اشتراكን ነው አሁን የخلق ስትሉ መስደሩም አለ اسم مفعول አለ ለዚህ ተብሎ ሁለቱም ላይ ሐቂቃ ነው መጃዝ አይደለም ይተላቀ መስደር እኮ የተላቀል መስደር على اسم المفعول መጃዝ ሙርሰላቸው ነበር አሁን አላቃላቸው መጃዝ ሙርሰል ነው አይደለም ሐቂቃ ሁለቱም ላይ اشتراك اللفظ في معناه المشترك ነው ማለት ነው يا سلام كما سواء قوله ويجوع على وزن سلاله والا فالواجب ان يقول ويستعمل ነበር ማለት ያለበት ويجوع ካለ የሚያሳየው ሐቂቃውን ነው اشتراكون والا ማለት ነው اشتراكን ባያስብ فالواجب ان يقول እንዲህ ማለት ነበረበት ባለመራሁ ويستعمل ወታንዳንድ ጊዜ ያገለግላል ግን ይሄ ባለበት ነው ያገለግላል እሱ ግን እኮ ያለው ويستعمل بمعنى እኮ ነው ያለው ويجوع بمعنى ያለው አው على وزن ከዛ ነው ያለው ويجوع على وزن اسم الفاعل والمفعول ايوه እንደውም ይሄኛው አሁን ጦረፋ ይነቂት ሆኖ ማለት ነው ይሄንኛው ጭራሽ የለም ይሄኛው ደግሞ ሌላ አልፎ ሄዱ اشتراكም አላሉ ويستعملوا ብሎ ቢያመጣ አልፎ ايوه معنى مشترك ነው ሐቂቀትን የሚያመጣም ነበር በእርግጠኛ ጀማህሩ ባለበት እንጂ ሙልዘም አይደለም ኢትባአይ منهما ሙልዘሞች አይደለም ويستعمل مع الفاعل وذلك قصر على السماع بخلاف استعمال وزن المصدر في معنى الفاعل والمفعول في نحو رجل عدل بمعنى عادل ونسج اليمن أي منسوجه فإنه مجاز ولذلك لا يقصر على استعمال السماع لا يقصر على استعماله السماع منه بل يجوز كل مصدر في معنى اسم الفاعل واسم المفعول إذا قصد فائدة المجاز مجاز على فائدة يقيمه ويجي المصدر أيضا للمبالغة في الفعل عندنا مجاز كما يسلقበት مبالغة مجاز من تكمل مبالغة فائدة في الفعل والتكسير فيه لا مبالغة فعله والتكسير فيه قياسا مضطردا عند سبويه من الثلاثي المجرد لا مبالغة ممتعته وعند الزمخشري قياس مطردين في الثلاثي وغيره تمرد الله تعالى الزمخشري لأنه قال حين سئل عنه هذا الباب كسر استعمال
فينبغي أن يكون قياسا ولذلك ذكر في الأمثلة الرمية كنت بقال أبا أنت بمذهب الله يلمي زمخشري الناس يقول وكهن أولا أنتنا متقدم له هي متأخر له عم متأخر يكون ربنا هنا زمخشري متأخر له يعني يوكو كزمن التابعين الرقم بزو قديم ይሄ በነገዛሊ ጊዜ የነበረ ነው ግን በሉጋ ያው አንተ የተዋሰው ናቸው ዘመክሸሪ ከሻፉ خير شاهد وقال هي الرمي الكثير معتزلي يتوقع عليه يسوي نعم معتزلي مقطع رجل نبري مرحبا በእንትን የሚታወቁት እሳቸው ናቸው ከዛም አሉ ለንተራሚ በሚለው በበላገው እንትና ራሱ ብዙውን በሉጋ አበላሹ የሚባለው እኮ ራዚ በዚህ መነሻ ነው ከሻፉን መስደረው አድርገው አብዛኛው እንትናቸው ከዘመክሸሪ ነው እትዛሉ ያኔ እንትን ይልቦታል እሱ አሁን ይሰደባሉ ሙዕተዚሎችን ራዚው ግን አሽዓሪየነት በኩል ደግሞ ይዘውታል مرحبا وهو على ضربين انتنا ما نقولوا تاهين كتاب ابن تيمية كشافون مرحبا هي رمي الكثير وهو على ضربين أحدهما تفعل بفتح التاء والسكون وسكون الفاء نحو تحذر تحذر برقد هي باب تفعل ماله تكرار تحذر أيوة تلعب بمعنى اللعيب الكثير والترداد والتجوال تقتل تسير للمبالغة في للرد والجولان والقتل والسير وثانيهما الفعيلة حسيسا عندميلو حسيسا فعيلة تلالو ሁሉንም እናስገባና ሱላሲ የሚሆነው ሌላውንም በያልኩ ነው እንትና እኮ ለሱላሲ ነበር ያሉት ይሄኛው ግን ቂያስ ሙጦ መሆን አለበት እስቲማል ብዙ ስለሆነ አሉ الفعل لك ولا متى رمية الفعل متى عندي رميت رمية بله بتلو الرمي الكثير ماله وأما تبيان وتلك بكسر التاء فيهما فشاذان من هذا الوزن إلى المكان يعني هيك استعمال الله مرحبا انتهينا ولا وثانيهما فئيلة بكسر الفاء والعين وبتشديد وفتح اللام نحو والحثيثة بمعنى الحث الكثير ይሄ ቂያስ ነው ማለት እኮ አንተ የፈለኩትን ቃል እየወሰድኩ ታስገባለህ ዝም ማለት ነው ዲሪባ ብትለው ይሄን እንደዚህ መሰለ ዲሪባ ጋር ዲሪባ ወለዚህ ይመጣል ማዕናው ምንድነው حسيسة الله حسيسة سين حسيسا سرعة كونه يطلبه حثيثا عن إكلا بتلو كسر الأكل من معنى شير ريبا أيام بفعلات متعلق بس وزن من الناس قبل ينور بالمناسبة أيوه والدليل بمعنى كثر العلم بالدلالة والرسوخ فيها والفتيتا بمعنى كثر النميمة فتيتا ما اللي لنا ما تلنا لنا تشاغروا له هذا ولما فرقنا قتلنا كالسؤال بما كثر النميمة فتيتا فتيتا رجل هلبة لا يدخل الجنة كتات كله هذا عندي فتيتا نمن فتيتا رمية
ولما فرغ من مصدر الثلاثي شرع في مصدر غير الثلاثي فقال ومصدر كل واحد من أبواب غير الثلاثي رباعيا مجردا كان أو على سن واحد أو مالت قياس من هون يشيلها سمع من هون يشيلها وزن بميت سمعنا أحد إن أفراد بميت قياس بلو مصدر غير الثلاثي نزام باعتبار الوزن سمعنا باعتبار الأفراد قياس مرحبا رجل كتيتا تلالو فلان رجل كتيتا كثير النميمة مالك رباعية مجرد كان أو مزيد فيه أو ثلاثية مزيد فيه وسواء كالمصدر مبيا أو غير مبيا يجيء على سنن أي طريق على سنن واحد على حدة ولم يبين أبينة مساجد تلك الأبواب اعتمادا على أساميها في غير الرباعي المجرد وأما فيه فطرد للباب إلا في كلمة يجيء المصدر كلاما أهون قياس الناس كما تمدنا من له كل ما كان ماضيه على فعل له فمصدره على فعل له وكل ما كان ماضيه على أفعل فمصدره على إفعل وكل ما كان تلاله فعله فعل فمصدره التفعيل قل هي يلقى متابعتها كتمية له مثلا كذب من دون قياس كذب كلمة فعل بفعل من تفعيل بعدين دي تكذيب نو قل كذب وكذب كذب الله تندله كلم كلام الله قل من دي نبرة قياسة من له كلم تكليم ين ملكبت بوتال እንጂ ይሄ ነው የሚለቅበታል እንጂ ይሄ ነው قتل تقتيل የሚለቅበታል باب تفعل እስከሆነ تفعل مصدر تفعل الفيه متنهن الفيه متن وقدس تقدس واجمل اجمال من تجملا تجملا إلا في كلمة يجيء المصدر كلاما على وزن فعالا بكسر الفاء وبتشديد العين على لغة أهل اليمن فإنه قياس لغتهم ولذلك شاع والطرد فعال بمعنى التفعيل في كلام الفصحاء وفي التنزيل وكذبوا بآياتنا كذابا هيا وإلا في قاتل يجيء قتالا قتالا أيوة قتالنا وقتالا على لغتي أن قال في كلمة كلاما نو قتال يالو قاتل قتال فإنه أيضا قياس لغتهم قال سبوي في قتال كأنهم حذفوا الياء التي جاء بها أولئك في قتال ولذلك قيل إن قتالا فرع قتالا إن قتالا فرع قتالا من حيث أيوة إن من حيث إن حروف الفعل ثابتة فيه إلا أن الألف قلبت ياء الانكساري ما قبلها وعكس السكاكي حيث جعل الياء إشباع كسرة الفاء يا سلام وعكس السكاكي هي علم البيان سونه علم البيان الليل من الناس بزي تقراني ولا انه انقدر علىكو ياء يفاء إشباعنه انجي لواج من دون غير وأن لا يجوء في تحمل تحمالا بكسر والحاء وتشديد الميم تحمالا تملاك اني بلغ تملك تملاكا هذا كلام فإنه قياس لغتهم أيضا لأنه كسر الأول وزيد قبل الأخير ألف كسر الأول تي ألما قبل الأخير آخر دمه تحمى ألف تجمع وأن في እንጂኮ አሊፉን ብንጥለው ከስሩን ብናስወግደው እኮ ትክክለኛ ሆኖ ተሐመለ ተሐሙል ነው አንተ የመጣ ነገር የለም ተሐመለ ተሐሙል ነው ያመጣነው ለውጥ ምንድነው ከስረ الأول زائد الألف قبل الأخير وإلا في زلزل አሁን ዘለ ምንድነው የሚሆነው زلزالا فعل لا فعل لا ተነበረና አሰልፈና كل فعل لا فمصدره الفعل لا ተነበረ ግን ሙضاعፍ ነው ለዚህ ቦታ ላይ ሙضاعፍ ሩባዒ ማለት فعل كلمنا لا بكلمه የተመሳሰለ ነው አሁን
زلزل እንደሚታወቀው የሩባዒ ሙضاعፍ ነው ወስወሰ ወስዋሰን من شر الوسواس ወጣው من شر الوسواس ምን መሆን ነበረበት فعلت ነው نعم فعلت ነው زلزل زلزالا ብሎ ይሄ ቃይዳውን ለቀሆነ ፏል ማለት ነው بالتالي ምንድነው የምንለው مصدر غير الثلاثي يجب على سن واحد الا የሚቀንሰው ያንን ሰነን የሚለቁ መንገድ ነው زلزال بفتح الاول قياس مهن ነበረበት ከስር መሆን ነበረበት دحرج دحراج አለ አይደል እንዴ دحرج دحراج زلزال زلزال ግን በቁርአኑ በሁለቱም አለ አሁን ሙضاعፍ ስለሚከብድ ኺፋ ያለው ሐረካ እንትን ፈትህ ነው ብለው فإنه يجوز في مصدر مضاف الرباعي المجرد فتح الأول وكسره قياسا مضطردا لذلك المضاعف على بخلاف صحيحه فإنه بالكسر لا غيره نعم دحرجا نسلم إلا أن الكسر أفسح لأنه أصل